السلام عليكم. شباب، نحاول ندير واحد الريزومي ان شاء الله في الميكرو ايكونومي. غنبداو بلا فونكسيون دو برودكسيون. لا فونكسيون دو برودكسيون كنهضرو على البرودكسيون، عندنا برودكسيون دون لون تيرم اي لو كور تيرم. بالنسبه في لو لونغ تيرم عندنا لي دو فاكتور سوا لو كابيتال اي لو travail sont variables. جوج كيكون فاريابل. بالنسبه في كور تيرم كيكون عندي ان سول فاكتور اي فاريابل اللي هو لو ترافاي. توجور نهضروا دابا ندوزو ديريكتومون الكور تيرم باش منطرطوش بزاف. لو كور تيرم يعني غنهضروا في الكور تيرم غيكون عندنا ان سول فاكتور اللي هو لو طرافاي، هو اللي فاريابل بوحدو. لو كابيتال غيكون فيه اكس، في لي زيكزيس في لا بليبار كيعطيوني ان نومبر فيكس. الكور تيرم كنهضروا عندنا برودكسيون توتال اللي هي غتكون هي برودكسيون، هي لا فونكسيون بارابور ا ال. عندنا productivité moyenne. productivité moyenne اش كتساوي ليا؟ اللي هي la production qui sert elle ou bien productivité totale, production totale sert elle sur le facteur variable. C'est عندنا productivité marginale. هادو trois choses très importantes في le court terme. productivité marginale كتساوي soit variation de production sur variation de le facteur variable اللي هو le travail, ou bien كنديرو la dérivée ديالاش ديال production totale sur par rapport à elle. هنا في هاد الحوايج في هاد productivité marginale كنخدمو الا كان عندي عاطيني طابلو فيه لي برودكس فيه لي برودكسيون فيه لي فاكتور كنخدمو بهاد الفارياسيون ياك، ولا كان عاطيني اون فونكسيون كنخدمو نديرو لا ديريفي نتاعها. حنا غنشوفو كيلكو اكزامبل. غنديرو ليكزامبل 1 باش نفهمو اكثر. نعطيكم الفونكسيون اللي هي كي égal f de L est égal 3L au carré. Production totale, nous directement نخدمو هاد 3 choses هادو. production totale كتساوي ليا اللي هي الفونكسيون اللي عندي اللي هي كي اللي هي 3L au carré. productivité moyenne شنو كتساوي؟ قلنا في لا غولاسيون اللي عندي هنايا هي كي سير ال، هي كي سير ال كي شنو عندي هي 3L au carré sur L. اختزل بواحد L تبقى عندي هي 3L. دونك هادي هي productivité moyenne. productivité marginale. productivité marginale شنو قلنا كتساوي؟ بالنسبه لنا عندنا فونكسيون دونك نخدمو بلا في ديريفي. دونك هي دي دو كي سير دي دو L تساوي هي 3L carré le tour نديرو en dérivation نديرو الديريفي ديالها اللي هي جوج ثلاثة هي 6 دونك هي 6L. دونك هادي هي productivité marginale وهادي productivité moyenne وهادي production totale اللي هي production. ياك غندوز دابا الدوزيام اكزومبل. في هاد الدوزيام اكزومبل غنديرو نخدمو باللوتر فاصون ياك. تقدر تعطيني طابلو تعطيني فيه هنا لو طرافاي، تعطيني هنا البرودكسيون هنا باش نقلبو على برودكتيفيتي موين و برودكتيفيتي مارجينال. شنو غنديرو؟ قلنا كيما شفنا في العلاقات ديالنا برودكتيف موين قلنا كتساوي هي كي على ال. بالنسبه لهنا الاولى في الاول هنا عندنا زيرو ما نقدروش نقسمو على زيرو، دونك هنا ما غنديرو والو سوا برودكتيفيتي موين او بيان برودكتيفيتي مارجينال. دونك غندوزو لهادي لهنايا
كي سير ال يعني هي 10 على 1. 10 على 1 تساوي 10. دونك نكتبو هنايا 10. ندوزو للثاني. برودكتيفيتي موين ديال هاد الفاكتور اللي هو 2 هي 30. كي على ال هي 30 قسمة 2 كتساوي 15. نكتبو هنايا 15. ندوزو للبرودكتيفيتي مارجينال. قلنا هي دلتا كي على دلتا ال. دلتا كي بالنسبه لهادي دلتا كي فين دلتا كي غناخدو من هادي دلتا كي يعني ما بين هاد الكي اللي حنا فيها عندنا هنا واللي قبل منا. اش عندي هنايا 10 ناقص 0 هي 10 ناقص 0 على دلتا ال هي 1 ناقص 0. 1 ناقص 0 هي كتساوي هي 10 على 1 هي 10. ونكتبو هنايا 10. بالنسبه للثانيه عاوتاني لا ميم شوز غندير دلتا كي على دلتا ال. دلتا كي كي ديال الثاني ناقص كي اللي قبل منا ديال الاولى. دونك هي 30 ناقص 10 قسمة 2 ناقص 1. دلتا ال هي 2 ناقص 1. 30 ناقص 10 هي 20. 2 ناقص 1 هي 1. 20 قسمة 1 كتساوي هي 20. وغادي نكتبو هنايا 20. بحال هكا قدرت ما حطيتش في النورمال الطابلو هكا تقدر تحطو لكم في غاتخاباج. هادشي اللي خدمنا قبل كان في لو كور تيرم. دابا غندوزو لو لون تيرم. غنشوفو هاد الفونكسيون ديالنا لي كتسمى لي زوكوند. الفونكسيون ديال برودكسيون اون فونكسيون ديال لي دو فاكتور. هنا عندي في لاكس دي زابسيس عندي لو ترافاي ال et l'axe des ordonnées عندي لو كابيتال كا. شنو هو هاد الايزوكونت؟ وهو هاد الفونكسيون هاد الكوربه عندي اللي هو غادي ميل décroissant. Un isocompte est l'ensemble des combinaisons productives permettant d'atteindre un niveau donné de production. Donc, combinaison ما بيناتاش بين لو travail et لو كابيتال اللي كيعطيوني ميم برودكسيون 50. هنا في اي بوين في هاد الكور في هاد الفيغور كتعطيني برودكسيون 50. جيت هاد البوين غنلقى عندها واحد لو كابيتال اي واحد طرافاي. هاد البوين عندها واحد كابيتال واحد طرافاي كلهم كينتميو ميم كور. دونك كيعطيوني ميم برودكسيون. تقدر تطرح عليكم هاد السؤال هذا سيروا الكور وحفظوه مزيان. نقدر نعاودو لكم ان ايزوكون اي لونسومبل دي كومبينيزون برودكتيف بيرميتون داتاندر ان نيفو دوني دو برودكسيون. يعني ميم برودكسيون كنبقاو نديرو كومبينيزون ما بين لي فاكتور بيناتهم. نشوفو لو طو مارجينال دو سبستيتيسيون. طو مارجينال de substitution. اللي هو كنكتبوه تي ام اس تي. حطيت الديفينيسيون ديالو في النورمال. تي ام اس تي هو هاد البونت ديال هاد الكوربه عندي. تي ام اس تي اتيغال موان دلتا كا على دلتا ال. اللي درنا هاد الموان كنعرفو حنايا هذا غادي ديكرواسون. دونك الكوفيسيون ديالو بون ديالو غيكون الكوفيسيون غيكون نيجاتيف. درنا واحد الموان هنايا باش يولي عندي تي ام اس تي بوزيتيف. نقدروا نكتبوا تي ام اس تي باوتر فاصون. تا هاد لي غولاسيون خاصكم تشدوهم مزيان. هادي بالنسبه من الجرافيك. نقدروا نديروا تي ام اس تي كتساوي لي ايضا وهو productivité marginale de L sur la productivité marginale par rapport à K. هذه امتى كنستعملو هذه؟ الا كان عندي الجرافيك جرافيكمون. وامتى كنستعمل هذه؟ الا كانت عندي فونكسيون. دونك كنديرو لا ديريفي تي ام اس لا ديريفي ديال فونكسيون بارابور ا ال نقسمو على لا ديريفي ديال فونكسيون بارابور ا ك. نشوف هنا واحد جوج ديال ليكزامبل باش نفهمو اكثر. هنا عندي الفاكتور لو طرافاي. هنا الكابيتال نحسبو تي ام اس تي
اس تي قلنا لها كان عندي هادي غنخدم بي تي ام اس تي كتساوي موان دلتا كا على دلتا ال تساوي دلتا كا. هنا ما نقدروش نحسبوا لي تي ام اس تي علاش؟ حيت ما عندناش شي كا قبل من 5، دونك غنبداو من ابارتير من هادي وهادي. دونك دلتا كا اش كتساوي؟ نديرو ديك الموان تاعنا بعدا الاولى. دلتا كا اش كتساوي الفوق؟ هي 4 ناقص 5، 4 ناقص 5 حيت كا غادي تهبط، داكشي علاش ديما هاد 4 غتكون من 5 على دلتا ال. دلتا ال هي 3 ناقص 1، هي 3 ناقص 1. هنا غادي نحسبو 4 ناقص 5 ناقص 1 غنضربو في 1 هي زائد 1، 3 2 هي 1 على 2 يعني هي 0.5. ندوزو نحسبو تي ام اس تي ديال هاد تي ام اس تي ديال الثانية. تي ام اس تي تساوي لا ميم شوز توجور موان دلتا كا سيغ دلتا ال. نحسبو الحساب ديالنا. هنا عندي موان، توجور عندي موان جوج ناقص 4 قسمة 4 ناقص 3، 4 ناقص 3 جوج ناقص 4 ناقص 2 ناقص زائد 2 4 على 1 هي 2. دونك هنايا عندي 2. ناخدو دابا دوزيام فونكسيون، دوزيام اكزرسيس عفوا. اكزامبل 2 غنخدمو فونكسيون. عندي ناخدو فونكسيون قبيله خدينا الكابيتال، دابا ناخدو فونكسيون هي باغ اكزومبل 4 ال أس 3 في كا أس 2. نحسبو تي ام اس تي ديالنا. تي ام اس تي اش قلنا كتساوي قبيله الى عقلتو؟ هي productivité marginale de L sur productivité marginale de K. يعني هي غناخدو هاد الفونكسيون ديالي هي كي هي 4 في 3 في L أس 3 K أس 2. غنديرو لها لا ديريفي بارابور اش بارابور L، نقسموها على توجور لي ميم فونكسيون 4 L أس 3 فوا K أس 2 et la dérivée par rapport à K تساوي dérivée par rapport هنا L. donc هنا dérivée 3 في 4 هي 12، هي 12 في تولي هنا عندنا L أس 2 في K أس 2. هذا فاريابل ما غاديش يتغير، عفوا هذا فيكس ما غاديش يتغير. هنا غنديرو لا dérivée par rapport à K. donc عندي K غنديرو 2 في 4 هي 8 في ال أس 3 في كا. متبقاش عندي كا أس 2، تولي عندي تما غير كا. في لافان غادي نحصلو على 12 على 8 تساوي 12 على 8 كا سيغ ال فوا هنا عندي الضرب هنا فوا. دونك هذا هو تي ام اس تي فاش كيعطيو ليا سو فورم فونكسيون. ماشي بحال هنا عطينا لي فاكتور لو ترافاي اي لو كابيتال. في هاد البارتي عندي لي روندمون ديشيل. لي روندمون ديشيل عندي 3 كا، سوا روندمون ديشيل تكون عندي كونستانت، روندمون ديشيل كرواسونت او بيان روندمون ديشيل ديكرواسونت. امتى غتكون عندي روندمون ديشيل كونستانت؟ ملي غتكون عندي لوغمونطاسيون ديال برودكسيون بروبورسيونيل كو لي فاكتور. كل ملي كنهضر لي فاكتور هو لو كابيتال اي لو ترافاي. كيفاش بروبورسيونيل؟ يعني الا ضربت لي فاكتور برودكسيون مثلا في واحد النومبر في 2 باغ اكزومبل، غنحصل البرودكسيون مضروبه في جوج ياك. بالنسبه للغوندمون ديشيل كرواسونت لا برودكسيون بلي بروبورسيونيل كو لي فاكتور. يعني مثلا ضربت لي فاكتور في واحد النومبر اللي هو في 2، غنحصل على البرودكسيون مضروبه في اكثر من 2، مضروبه في 3 او 4 او 5. لا برودكسيون موان بروبورسيونيل كو لي فاكتور هنا اس بحال مثلا باغ اكزومبل ضربت البرودكسيون هنايا في 4 مثلا، البرودكسيون ما غاديش نحصل عليها مضروب في 4، نحصل عليها اقل برودكسيون في 3 او في 2. هذا غنشوفوا واحد دي فيغور باش غادي يوضح لكم اكثر. شوف معايا الشباب هاد 3 فيغور. هنا درنا برودكسيون اون فونكسيون ديال لي فاكتور ال اي كا. لا ميم شوز برودكسيون، خدنا دو برودكسيون
فان فونكسيون ديال لي فاكتور لا ميم شوز. نشوفوا معايا هنايا في الاول برودكسيون كانت عندي 1 ياك، الفاكتور ال كان عندي 1 والفاكتور ك كان عندي 1. دونك في هاد كانت عندي برودكسيون شحال؟ كانت عندي 10. فاش ضربت الفاكتور فوا 2 سواء ال ولا ك ضربتهم فوا 2 حصلت على جوج. كان واحد ضربت جوج عطاني جوج. حصلت على جوج. دونك جوج شنو غتعطيني؟ شحال ديال البرودكسيون؟ هي 20. دونك حتى البرودكسيون حتى ضربت في جوج، 10 في 2 هي 20. دونك واحد في جوج، هنا واحد في جوج، هنا 10 في جوج عطاتني 20. دونك هنايا غنقولو روندمون دي شير كيما قلنا روندمون دي شير مالو كونستانت. ندوزو دوزيام كا. هنا عندنا جوج ال واحد في ك ضربناهم في جوج. كانت عندنا برودكسيون قبل، كانت عندي برودكسيون ديالهم هي 10. فاش ضربنا لي فاكتور في جوج حصلت على هنا ال 4 وحصلت على هنا 2 ك 2. شحال حصلت على البرودكسيون؟ 30. دونك لي فاكتور لاحظوا معايا، لي فاكتور ضربتهم غير في جوج، ولكن البرودكسيون كانت عندي 10 ولا 30، يعني ضربت في اكثر من جوج. دونك هنا غنقولوا روندمون دي شي مالو كرواسونت. مزيان سي بون، نتمنى تكونوا فهمتوا. هنا لا ميم شوز غادي نضربوا لي فاكتور عاوتاني فوا 2. لي فاكتور هنا في الاول كان عندي 2، هنا 1 ضربتهم في جوج. قبل كانت عندي البرودكسيون ديال هاد جوج وواحد هي 10. دونك فاش ضربت من جوج ولات عندي هنا 4 وهنا جوج. دونك شحال حصلت على البرودكسيون؟ 15. هنا ضربت لي فاكتور فوا 2 و10، ما ضربتهاش فوا 2، ضربتها في قل يلا في 1.5. يعني هنايا موان بروبورسيونيل، يعني لوكا ديال لو روندمون ديشيل مالا ديكروسونت. ضربت الفاكتور فوا 2 ولكن البرودكسيون قل من 2. هنا ضربت الفاكتور برودكسيون فوا 2 حصلت على ضربت برودكسيون اكثر من 2. هنا بروبورسيونيل ضربت في 2 حتى هنا عندي غنلقى ميم كوفيسيون في 2. درنا هادشي دابا غرافيكمون. دابا غنشوفو نحاولو نديرو الجبريكمون. ناخذ واحد ليكزومبل نديرو فيه فونكسيون مثلا كي تيغال فونكسيون اف كا ال تيغال كا فوا ال بليس كا او كاري بليس ال او كاري. شنو غنديرو؟ غنديرو هاد لي فاكتور غنحاولو نضربوهم في جوج. دونك اف 2 كا 2 ال تساوي غنرومبلاسيو دو كا باش كا بدو كا، غنرومبلاسيو ال بدو ال. دونك غتولي عندي هي 2 كا فوا 2 ال بليس كا او كاري اللي هي هادي بليس 2 كا او كاري بليس 2 ال او كاري. ونحسبو جوج في جوج هي 4، تولي عندي 4 كا فوا ال بليس كل أس 2 يعني جوج أس 2 تولي عندي 4 في كا أس 2 زائد هنا جوج أس 2 تولي عندي 4 ال أس 2. نفاكتوروزيو لاحظت عندنا 4 4 4 فاكتوروزي بواحد 4 تولي عندي كا فوا ال بليس كا أو كاري بليس ال أو كاري. لاحظوا معايا هادي شناهي؟ هي الفونكسيون اللي خدينا في الأول. دونك كتساوي 4 اف فوا اف 2 كا ال. لاحظوا معايا هنايا لي فاكتور برودكسيون ضربناهم في جوج حصلنا على الفونكسيون برودكسيون فاش مضروبه في 4. دونك ناش غنستنتجو هنايا؟ غنستنتجو بان روندمون ديشيل مالو كرواسونت، حيت بليت اكثر من بجوج. كون حصلنا على هنايا حصلنا على باغ اكزومبل هنا كانت حصلنا على جوج اش غنقولوا كونستانت. كون حصلنا على اقل من جوج مثلا واحد اش غنقولوا هنايا ديكرواسونت. دونك هادي غنستنتج منها واحد غولاسيون جينيرال اللي هي مثلا عندي كي ان فوا كا اون كنا كنديرو غير دو، دابا غنديرو نهضرو اون جينيرال و كا ان نضربها حتى في ال تاهي نضربها في ان كتساوي ليا ان اس كا فوا الفونكسيون ديالي كا كي ديال كا ال. هادي هي الفونكسيون دو برودكسيون خرجنا منها. بحال هاد الشكل اللي خرج عندي هنايا نقدروا نديرو مثلا 2 اس 2 ياك.
في حالة إلا كانت عندي هنايا ك سي ك كتساوي واحد ياك روندمون ديشيل مالو شنو غتكون في هاد الحالة غيكون عندي كونستانت. تري بيان كونستانت. علاش؟ لأنه ضربت في ان فاش غتولي ك كتساوي واحد غتولي عندي هنا غير ان دونك ضربت في ان حتى البرودكسيون حتى هي حصلت عليها مضروبة في ان دونك كونستانت. إلا كانت عندي ك سي ك أكبر من واحد روندمون ديشيل شغيكون ك أكبر من واحد يعني غاد النومبر غادي يكبر يعني غيكون كبير روندمون ديشيل مالو غيكون كرواسونت. إلا كانت عندي ك صغر من واحد يعني ما بين صفر وواحد مثلا 0.5 هاد ان هذا ولي صغر من هذا دونك غتولي موان بروبورسيونيل دونك عند روندمون ديشيل غادي يكون عندي دي كرواسونس. هادو البال هادو ما تحطوش في النورمال يقدروا يتحطوا في غاتراباج ان شاء الله. في هاد لوكا عندي هنايا في هاد لوكا عندي هاد كا الا طلبوا مني عطاوني شي اكزرسيس بحال هذا وطلبوا مني عطوني قال لك عطيني لوموجينيتي ديال دوغري دوموجينيتي ديال هاد الفونكسيون ديالي ياك هاد الفونكسيون برودكسيون دونك هاد كا هو لو دوغري دوموجينيتي داك النومبر اللي غنلقاو هنا لقينا مثلا هنا لقينا 2 غنقولوا 2 اي لو دوغري دوموجينيتي ديال هاد الفونكسيون عندي. تفهمنا؟ تقدر تعطيني الفونكسيون برودكسيون عاوتاني اون فونكسيون ديال لي فاكتور كابيتال و ترافاي بهاد الصيغه هاد تساوي ا فوا ك اس الفا فوا ال اس بيتا. هاد ك واحد النومبر هاد الفا هما لي زيكسبوزون ديال ك و ال. عندنا عاوتاني نقدر نحدد لي روندمون ديشيل من خلال هاد الفونكسيون ديالي. الا كانت عندي الفا بليس بيتا كتساوي واحد غنقول لا روندمون ديشيل مالو كونستانت. الا كان عندي الفا بليس بيتا هذا زائد هذا هاد لي زيكسبوزون هاد الاس ديالهم بجوج كبر من واحد بيان سور غنقولو روندمون ديشيل مالو كرواسون. الا كان عندي الفا زائد بيتا صار من واحد روندمون ديشيل غيكون ديكرواسون. نردو البال هادشي ما تحطش في النورمال ركزوا عليه واحد شويه يقدر يتحط لكم. هادشي اللي داز كنخدم فونكسيون دو برودكسيون. دابا غنديرو لا فونكسيون دو كو. عندني الكو توتال ايتيغال بري دو ال فوا ال بليس بري دو كا فوا كا. فالكابيتال هنا هاد بي دو ال هي بري دو ال بري دو هاد ال هاد بي دو كا هي بري دو كا. نحاولوا نخرجوا هاد كا نكتبوا هاد اون فونكسيون دونك تولي عندي هنايا هنا بي دو كا فوا كا كتساوي ليا موان بي دو ال فوا ال بليس كو توتال. نخليو غير كا هنايا ونحيدو بي دو كا هتجي كا تساوي موان بي دو ال سير بي دو كا فوا ال بليس عاوتاني غنسيد كو توتال غنقسموها على بي دو كا كو توتال سير بي دو كا. هادي اش كتسمى هادي هي لا فونكسيون هادي لا فونكسيون دو لا droite قبيله في البرودكت كنقولو لي زوكونت هنا دابا غنقولو دي زوكو دي كتبوها هنا تحت باش تبان كامله دي زوكو قلنا هادي الفونكسيون ديال لا دروات دي زوكو. غنبداو عندنا دابا السوليسيون غرافيك ونديرو السوليسيون الجبريك. السوليسيون غرافيك هي الاولى غنديرو البونت ديال باش كتساوي عندي البونت قلنا هي دي دو كا على دي دو ال تساوي دي دو كا سير دي دو ال. ومن خلال هاد الفونكسيون شنو هي البونت عندي راه هاد الدروات هو هذا الدروات هادي هي ليكواسيون ديالو وهذا الدروات ديال لي زوكو. من هنا البونت عندي في هذا هو ناقص بي ال على بي كار يعني كتساوي غرافيكمون غنجبدو الجبر ناقص
بي دو ال على بي دو كا. لاحظتوا معايا قبيله فاش لقينا تي ام اس تي شنو كان تيساوي تي ام اس تي، نقدروا هنا نديروا هذا ناقص، نقلبوا هنا نديروا هنا ناقص، نخليو هذه دونك غنديروا بي دو ال على بي دو كا كتساوي هاد ناقص نجيبوها لهنايا تولي عندي ناقص دي دو كا على دي دو ال. فونكسيون ديال برودكسيون واش كانت عندي؟ هاد ناقص ديك دي ال الا عقلتو هي تي ام اس تي، تي ام اس تي كانت كتساوي ليا ناقص دي دو كا على دي دو ال. تي ام اس تي هنا فيها الغاية وهادي متساوية، اذا كتساوي ليا بي دو ال على بي دو كا. لقينا تي ام اس تي قبيله عاوتاني شنو كانت كتساوي تي ام اس تي؟ هي برودكتيفيتي مارجينال دو ال سير برودكتيفيتي مارجينال دو كا. دونك غنحصلو على هاد الغولاسيون الاخرى اللي هي productivité marginale de L c'est productivité marginale de K كتساوي près de L لا près de K. هذه كتسمى البوان ديال ليكيليبر. هذه الا ما طلبوش منكم في الامتحان، الا ما طلبوش منكم تخدموا بهذا الجرافيك ولا هاد الالجبريك اللي غنديروا دابا، نتوما ديما ديروا ليكيليبر productivité marginale de L سي بروتي مارجينال دو كا كتساوي بري دو ال على بري دو كا. باش كنحدو باش كنقلبو على ال و كا بقاو لي فالور ديالو. حنا هادشي غادي نشوف فاش غندير معكم التصحيح ديال النورمال غادي تشوفوه ان شاء الله. نشوفو دابا السوليسيون الجبريك، نكتبو بدا لي دو فونكسيون. الفونكسيون هادي علاش هادي كتساوي كي كتساوي اف دو كا ال. يلا قولوا لي هادي الفونكسيون ديال برودكسيون. كو توتال كتساوي بي دو كا فوا كا بليس بي دو ال فوا ال. هادي الفونكسيون ديال لو كو. دابا في هاد الحاله غنشوفو الحاله الاولى ماكسيميزاسيون ديال اش دي دو برودكسيون امتى؟ فاش كيكونوا عاطيني هاد لوكو دوني، يعني لوكو فيكس كيفيكسيو لي لوكو اللي غادي نخدم بيه ديك برودكسيون، وخاصني بداك لوكو اللي عطاوني نحاول ندير واحد لو ماكسيموم ديال برودكسيون. ملي كنهضر برودكسيون كنقولوا كي فهمنا. دابا نخدمو ميثود دو لاغرانج، ميثود دو لاغرانج. اش كتقول هاد ميثود دو لاغرانج؟ ماكس دو لاغرانج اش كتساوي؟ هي اف دو كا ال ديك فونكسيون بليس واحد لاندا مضروبه في كو توتال. هاد الفونكسيون هادي بليس لاندا مضروبه في واحد كو توتال ناقص هادو ديالو ناقص بي دو كا فوا كا ناقص بي دو ال فوا ال. غنديرو البرومي اوردر لي كونديسيون برومي اوردر. غنديرو هنا كتبان اون جينيرال ملي غيكونوا عندي هنا غيكونوا ارقام وداكشي غنجيني ساهل في الكالكيل. غندير لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون، ديريفي ديال لاغرانج بارابور ا ال دي دو ال، وغنديرو تساوي زيرو. دوزيام كونديسيون ديريفي ديال لاغرانج بارابور ا كا دي دو كا كتساوي تاهي زيرو. تخوازيام غنديرو لا ديريفي ديال لاغرانج بارابور ا دي لاندا كتساوي زيرو. وغادي تكون عندي 3 ايكواسيون. فاش غادي نحل هاد ليكواسيون غنحصل على ليغاليتي ديال ليكيليبر. عطاتكم في الامتحان ما فرضوش عليك تخدم بلاغرانج ديريكتومون، ندير هاد الغولاسيون ديال ليكيليبر اللي هي كيما شفنا قبيله برودكتيفيتي مارجينال دو ال على برودكتيفيتي مارجينال دو كا كتساوي بي دو ال على بي دو كا، ونخدموا به في الامتحان صافي. الا تحطات لكم لوكو تحط لكم البرودكسيون وقال لك حدد لي مثلا الماكسيموم ديال الماكسيميزاسيون ديال البرودكسيون، غندير هاد الغولاسيون غنمشي ندير يعني غندير الديريفي ديال الفونكسيون. يكونوا عاطينا واحد الفونكسيون شحال كتساوي بارابور اون فونكسيون ال و كا،
عند بارابور ال ندير الديريفي بارابور ال، والبري دو ال والبري دو كا كيكونوا عاطين البري ديال كل واحد فيهم. وغادي نقلب على ناخذ ال نكتب مثلا تولي عندي ال باغ اكزومبل اون فونكسيون ديال مثلا ا فوا كا، وغنمشي في ليكواسيون اللي عندي فيها ليكواسيون بحال دابا هنا البرودكسيون عاطيني اللوكو، غنعوض ال هنايا وغادي نقلب على كا ونرجع لهاد ليكواسيون عاوتاني نقلب على ال شحال كتساوي، وغادي نعوض هنايا نعوض الفونكسيون ديال البرودكسيون باش نلقى الماكسيميزاسيون ديال البرودكسيون. هذا بالنسبه للبرودكسيون. غنشوفوا المينيميزاسيون ديال لوكو ملي كيكونوا فيكسيو ليا البرودكسيون، كيقول لها هاد البرودكسيون كنحاول انا المينيميزاسيون ديال اللوكو، يعني نحاول نخدم بهذاك البرودكسيون اللي باغي نخرج مثلا 20 فواتير، اللوكو مينيموم اللي خصني نخدم بها. هذا هو الهدف ديالي انا كوم برودكتور، بان ننتج واحد برودكسيون باغ اكزومبل كيما قلت لكم 20 ولا 50 فواتير، يعني خاصني مينيميزي لوكو يكون عندي قليل. غندوزو للتخوازيام ميثود اللي هي ميثود دو سبستيسيون، يعني التعويض. عندنا الفونكسيون ديال البرودكسيون اللي هي كي كتساوي اف كا ال، ياك؟ وديجا لقينا كا في الفونكسيون ديال الكو توتال خرجنا منها كا كتساوي موان بي دو ال. رجعوا للاول الفيديو اللي صار كاين هاد العلاقه ديجا خدمناها، بي دو كا فوا ال بليس كو توتال على بي دو كا. غادي ناخدو الفونكسيون ديالي، ياك؟ تساوي لي هي اف اون فونكسيون ديال كا و ال. هاد كا ما غاديش نكتب هاد كا، غنكتب هادشي اللي كيساوي، دونك غنكتب موان بي دو ال على بي دو كا فوا ال بليس كو توتال سير بي دو كا فيرغيل، هاد فيرغيل ونكتبو ال. وغتكون عندي الفونكسيون باغ مثلا عندي الا كانت عندي ال اس 2 في ال اس 3 في كا اس 3 مثلا، غنعوض ال وهاد كا هادي كامله غنعوض ندير هنا بلاصتها صافي. هاد الفونكسيون ميم تاهي عندها كونديسيون ديال بروميير اوردر، كونديسيون ديال بروميير اوردر. اشنا عندنا فيه؟ عندنا هاد الفونكسيون اللي حصلت عليها فاش غنعوض غندير لا ديريفي ديالها، دونك دي دو كي سير دي دو ال بارابور ا ال. علاش؟ حيت هنا ما بقاش عندي كا، لاحظوا هنا في هاد الفونكسيون ما تكونش عندي كا، عندي هنا ال وهنا ال، فاش غنعوض الفونكسيون ما غتبقاش عندي، دونك غندير ديريفي كتساوي زيرو، وملي غندير الديريفي غادي نحصل على ال كيساوي ليا واحد الفالور. ملي غنلقى ال غنمشي غنعوضو فيه هنايا في هاد الفونك هنايا، وغادي نلقى الفالور ديال كا ونمشي نعوض في البرودكسيون. صافي فاش غنلقاو ال هنا غنمشيو نعوضو هنايا وغنلقاو كا شحال كتساوي، وغنعوضو الفونكسيون ديال البرودكسيون. ها لقيت الماكسيميزاسيون ديال البرودكسيون ديالي، هنا مازال كنهضرو في الماكسيميزاسيون ديال البرودكسيون. دابا هاد الباراغراف الجايه غادي ندوزو المينيميزاسيون دي كو، يعني غيعطيوني لوكو يعطيوني البرودكسيون شحال، خاصني نحاول مينيميزي انا لوكو نتاعي. هنا غنشوفو كومون مينيميزيو لوكو فاش كيعطيوني برودكسيون دوني. ميم شوز غندير ميثود دو لاغرانج حتى هي مينيميزاسيون ديال لاغرانج كتساوي ليا، غناخدو قبيله خدينا الفونكسيون بليس لامدا فوا هادي، دابا غادي ناخدو العكس بي دو كا فوا ال فوا كا فوا كا بليس بي دو ال فوا ال بليس لامدا فوا اش فوا كي. هاد كي موان هادي قبيله كنا درنا سي تي موان هادي، دابا نديرو كي موان هادي، كي موان اف دو كا ال. هاد ال هي داكشي اللي غيكون عاطيني، واش كا اس 2 في ال اس 2 ولا شي حاجه ياك. دونك تاهي ميم شوز عندي بروميير كونديسيون ديال بروميير اوردر، غادي ندير عاوتاني توجور ديريفي ديال هاد لاغرانج بارابور ا ال، ديريفي بار تساوي زيرو، ديريفي بارابور ا كا تساوي زيرو، ديريفي بارابور ا لامدا كتساوي زيرو، دي دو لاغرانج على دي دو ال كتساوي زيرو، دي دو لاغرانج على دي بارابور كا كتساوي زيرو، دي دو لاغرانج على
دي دو لامدا كتساوي زيرو. غنحصل حل المعادلة ديالي وغنحصل على توجور على ليكيليبغ. هادشي عندي ديما ميمولاسيون بي ام ال على بي ام كا كتساوي بي ال بخي ديال ال على البخي دو كا ديما صافي. الا ما تفرضوش عليا باش نخدم بلاغرانج، المهم هادي لا ميثود ديال لاغرانج. لا ما تفرضوش عليا باش نخدم ديما ندير هاد الغرا، سورتو في الامتحان ما كيكونش الوقت بزاف، ساعه المكانه نخدم بليكيليبر باش نقلب على. دونك هنا خدمت بليكيليبر اش غنلقى ديما ك ولا ال اون فونكسيون ديال ال، مثلا شي نومبر هنايا وكنمشي نعوضو في واحد هنا فين غنعوضو؟ هنا كيكونوا عاطيني هنا قلنا باغي المينيزو لوكو، يعني هاد لوكو ما عنديش، انا كنقلب على المينيميزاسيون ديالو، يعني كيكونوا عاطيني هنا البرودكسيون شحال ياك، وكيكونوا عاطيني هاد الفونكسيون ديالي، يعني غناخد ك كنعوضها هنايا في هاد الفونكسيون غادي نلقى ال شحال كتساوي، وملي نلقى ال شحال كتساوي نجي نعوضها هنايا ونلقى ك شحال كتساوي. ملي غنلقى ك و ال غنمشي نعوضهم في هاد الفونكسيون ديال لو كو توتال، مين نعوض ك هنا و ال هنا البخي كيكونوا عاطينو ليا، نعوض ك في ك و ال في ال غنلقى لو كو توتال، هذا هو الكو مينيزاسيون. هاد ليكزومبل حنا غنشوفو واش غندير معكم الكوريكسيون ديال ليكزامان راه عندنا غنشوفو معكم باش ما تبقاوش داخلين في هادشي. انا ندير معكم واحد ليكزومبل باش تفهموا. غنحاولوا شوفوا لاحظوا معايا هنايا عندي دو فونكسيون دو برودكسيون كتساوي 7 ال ك، فونكسيون ديال لو كو توتال كتساوي عندنا 10000 كتساوي 10 ال زائد 2 ك. لاحظوا معايا هنا اش عطاوني لو كو توتال، عطاوني يعني خاصني نحاول ماكسيميزي لو لا برودكسيون، خاصني نقلب على الماكسيمازيون ديال البرودكسيون صافي. دونك عندنا البخي دو ال هو 10 والبخي دو ك هو 2، دونك عندي هنا ال و ك هما اللي خصني نقلب عليهم. دونك غنخدم باش بلا ميثود نورمالمون نمشي ندير ديريكتومون ليكيليبر. نحاول نخدمو معكم بدو ميثود بجوج ماشي مشكل، نخدم معكم بلاغرانج ونخدم باش تفهموا اكثر، نخدم معكم في ليكيليبر. دونك لاغرانج اش كيقول ليا؟ ماكسيميزاسيون كيما شفت معكم ديال لاغرانج، كتب استيلو كتساوي ليا شنو قلنا؟ هي الفونكسيون هي 7 ال ك بليس لامدا فاش في هادي ناقص هادو بجوج، كو توتال ناقص هادو بجوج هي 10000 ناقص 10 ال ناقص جوج ك. دابا ندير لي كونديسيون ديال برومي اوردر اللي هما شنو هما؟ دي دو ال هاد دي دو لاغرانج ندير لها ديريفي بارابور اش ال. هنا الديريفي ديال بارابور ا ال اش هي 7 ك زائد ولا ناقص ما شنو غتكون عندي هنا الديريفي ديال هادي 0 بارابور ال 0 هادي 0، هنا غتبقى عندي ناقص 10 ال هي ناقص 10 مضروب في لامدا يعني هي ناقص 10 لامدا ال ياك. قلنا راه كنديرو لها كتساوي 0. ندوزو للثانيه ديريفي ال بارابور اش بارابور اكا تساوي نديرو ديريفي بارابور اكا، تولي عندي هنايا هاد ديريفي بارابور اكا شحال كتساوي؟ هي 7 ال. لا ميم شوز تولي عندي هنا ما تبقاش عندي هنا 0 هنا تولي عندي موان 2 لامدا فوا ك تساوي 0. بعد هاد الاولى غنحصل على اش، اش غنحصل هاد الاولى لامدا اش كتساوي؟ لامدا اش كتساوي ليا 0 غادي كيكونوا متساويين، دونك لامدا غتبقى هنا غتولي عندي 7 ك على 10 الى غنجيبها لتحت على 10 ال. الثانيه اش غنحصل على لامدا ثاني اش غتساوي لي لامدا هي 7 ال قسمه هادي 2 ك. من هاد الاولى وهاد الثانيه اش غنستنتجو؟ لامدا يعني متساويين، يعني 7 ك على 10 ال كتساوي 7 ال على 2 ك. 7 ك على 10 ال كتساوي 7 ال على 2 ك. 7 مشات مع 7 ياك، هنا 10 مشات بقات عندي 5، هنا مشات 2 مزيان. دونك غتبقى عندي هنايا
عفوا درنا واحد ليغور في الديريفي، دونك مبقاش عندي هنا، تولي عندي ناقص 10 ماشي ال ما غتكونش هنا، عاوتاني كا ما غاديش تكون هنايا ياك، دونك هنا ال ما غتكونش هنا لتحت، هنا كا ما غاديش تكون لتحت، دونك غنحصل على هنايا كا اش كتعطيني، كا تساوي 5 ال. انا حصلت على كا اون فونكسيون ديال اش، ديال ال. لقيت كا اون فونكسيون ديال ال، دونك غنرجع لهاد العلاقه وغنعوض هنايا كا ندير بلاصه 5 ال، دونك تولي عندي 10000 تساوي 10 ال ياك، زائد جوج في كا شحال عندي هي 5 ال، جوج في 5 ال، يعني غندير لها هي 10 ال تساوي شحال، 20 ال. نحلو المعادله ونحصلوا على ال شحال كتساوي، اللي هي 500 ال كتساوي 500. مزيان، الا كانت ال كتساوي 500 كشحال كتساوي 5 في ال، 5 في 500 نحصل على كا كتساوي 2500، 5 في 500 2500. دونك مبقاش عندي شي بلايصه نكتبها غير هنايا، نرجع هكا ال، لقيت كا و ال، انا اش باغي هنايا، عطاوني لو كو توتال، انا باغي نحصل على لا برودكسيون شحال عندي، لو ماكسيموم ديال البرودكسيون اللي هو هذا، دونك غتساوي ليا نعوض هنا 7 في ال شحال، ال 500 في كا شحال هي 2500. هنا ما حسبتوش، المهم داكشي اللي حصلنا على هذا هو الماكسيميزاسيون ديال برودكسيون. فاش غنديرو الكالكيل غنحصلو على هي 8,750,000. دونك غندي نحاول نديرو معكم بالميثود الاخرى ديال ليكيليبر. ماتنو قلنا لا غولاسيون ديال ليكيليبر شنو هي، برودكتيفيتي مارجينال دو ال على برودكتيفيتي مارجينال دو كا كتساوي بري دو ال على البري دو كا. يعني اش غندير هنايا، هاد الفونكسيون غندير ليها ديريفي بارابور ا ال، شحال غتعطيني هنايا، هادي شحال غتعطيني بارابور ال، تعطيني 7 كا ياك. لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون 7 ال كا بارابور ا كا شنو غتعطيني، هي 7 ال كتساوي بري دو ال شحال، ها هو البري دو ال هو 10 البري دو كا شحال هو 2 قسمة 2، 7 مشات مع 7، هنا بقات عندي شحال، بسطنا بقات عندي 5، يعني توجور كا كتساوي 5 فوا هاد ال. هادشي اللي لقينا قبيل ياك، لا ميم شوز غنلقى نمشي نعوض وغنلقى انا لقيت بطريقه سهله، شي لاكرونج طويله واحد شويه، ولكن هذه بالخف كنلقى كا اون فونكسيون ديال ال، وغنمشي نعوض في المعادله ديالي وغنلقى كا نلقى ال شحال كتساوي، ملي غنلقى ال غنجي نعوض هنا باش نلقى كا، وغنمشي نعوض الفونكسيون ديالي باش نلقى البرودكسيون ماكسيمال هنايا. صافي، غادي ندير معكم اخر فقره في الدرس ان شاء الله، وهي لا تيوري دو كو برودكسيون اي لا فونكسيون دو لوفر. هنا نهضروا على البروفي اللي هو غنسميوه بي، بروفي تساوي نسميوه بي اللي هو اش، هو لو بري فوا الكونتيتي برودويت موا لو كو توتال. بيان سور داكشي اللي نتجنا غنضربو في البري ديالها، غنحصلو على داك المدخول اللي في السوق، نقصو منه داكشي اللي خسرنا، هذاك هو الربح ديالنا ياك. هنا عاوتاني عندنا لا ماكسيميزاسيون اللي كيفاش كومون ماكسيميزي اش لو بي لو بروفي. ثاني غنخدمو بماكس ديال البروفي اللي كيساوي ليا هو بي فوا كي دو كا با ال en fonction moins P de L fois L moins P de K fois K. La même chose غنديرو dérivé ديال هاد البروفي بارابور H بارابور à L بارابور K بارابور ياك هاد الجوج، وغنحسبو ثاني توجور ميم غولاسيون. لاحظوا غنحسبو على بي ام ال بي ام كا كتساوي بي دو ال على بي دو كا
هاد العلاقه كتخول ليا ديما كنخدم بها كلشي ماكسيميزاسيون كنخدم بها هادي نحاول ديما نخدم بها هادي اللي ما فرضوش عليا باش نخدم صافي هادي كتخول ليا كيما درنا في ليكزومبل كنلقى ال ان فونكسيون ديال كا ولا كا ان فونكسيون ديال ال وغنمشي نعوض في الفونكسيون ديالي وكنلقى لي فالور ديالهم بجوج غنشوفوا هاد الفقره ديال لو كود دو برودكسيون لي كود دو برودكسيون عندي الكو توتال لو كو توتال داكشي اللي خسرت فاش كنهضر على لو كو توتال يعني هو داكشي اللي كنحتاج باش بور رياليزي واحد برودكسيون ياك كو توتال عندي فيها لو كو هو لو كو فيكس بليس كو فاريابل كو فيكس بحالاش بحال مثلا الا انا ندير واحد بروجي كاين واحد المحل مثلا ب 5000 درهم الشهر شاك موا كنخلص ديك 5000 درهم يعني هذاك راه كو فيكس ما كيزاد ما كيتنقص كو فاريابل هما لي زاشا اللي كنشري مارشانديز اللي كنشري مره كتطلع مره كتهبط دونك هذا كو فاريابل ملي كو مويا كيساوي عقلوا معايا هو الكو توتال سير كي سير برودكسيون هادو خصكم تحفظوهم هادو كو فيكس مويا اللي هو هذا كيساوي الكو فيكس تا هو قسمه كي فيما كنهضروا على المويا كنقسموا على كي كو فاريابل مويا كيساوي تا هو غنقسمو كو فاريابل نقسمو على كي الكو مارجينال هادو تعطانا في ليكزامان غنصحو معكم هاد بحال هذا كو مارجينال كيساوي هو لا ديريفي ديال الكو توتال بارابور ا كي دونك دي دو كو توتال بارابور ا دي دو كي ولا غنديرو ليا كو توتال بخي ديريفي ديالو البروفي توتال قلنا قبيله كما قلنا بروفي كيساوي ليا قلنا بخي فوا داك برودكسيون نقصو من الكو توتال هادو نحفظو هاد الفونكسيون هادي وعندي البخي شنو هو البخي وهو داك الكو مارجينال اللي حصلنا عليه هو البخي ديالي بقينا جوج دو شوز سايد فيرميتير و سايد رونطابيليتي هادو سون دي كيستيون ديال ليكزام نورمال اللي داز سايد فيرميتير كندير البخي دو فيرميتير تساوي كو مارجينال كتساوي ليا كو فاريابل موين فاش كنبغي نحصل على السايد فيرميتير كنحاول ندير كو مارجينال مالو كنديرو كيساوي كو فاريابل موين وفاش كنبغي ندير الساي ديال هنا فيرميتير هنا الساي ديال رونطابيليتي كندير بري دو رونطابيليتي كتساوي كو مارجينال كتساوي كو موين دونك فاش نبغي نحسب لو ساي دو رونطابيليتي نحاول ايغاليزي كو مارجينال مع كو موين وفاش نبغي نقلب على السايد فيرميتير نحاول ايغاليزي الكو مارجينال مع كو فاريابل موين ديالي وغناخدو فاش غناخدو غنعوضو في كيس هذا غنديرو في تحت الامتحان وغنفهمو اكثر ان شاء الله. اخر حاجه غادي نشوف معكم ان شاء الله هو ليلاستيسيتي دو لوفر يقدر تعطينا شي اكزرسيس بحال هذا ولا شي كيستيون غتكون عندي كونتيتي برودويت 1 كونتيتي برودويت 2 برودويت 1 بري 2 بري 1 يقدر يقول لي اعطيني ليلاستيسيتي دو لوفر شنو غندير كي 2 موا كي 1 على كي 1 ونقسمها على بي 2 موا بي 1 على بي 1 ونحسب داكشي شحال غيخرج لي الا باغ اكزومبل لقيت هاد ليلاستيسيتي كتساوي جوج شنو غنقول سي لو بري augmente par 2%, l'offre مالو تا هو augmente par 2%. هنا عاوتاني غنقول سي لو بري diminue par 2% حتى الكونتيتي اوفير تا هي diminue par 2%. نتمنىكم تكونوا فهمتوا ان شاء الله هذا الريزومي. هذا بغيت ندير معكم هذا الريزومي باش تفهموا باش ملي نصح معكم هذاك ليكزام ان شاء الله غادي تفهموا اكثر وننصحكم من وراء ليكزام ان شاء الله تشوفوا لي تيدي تما تحاولوا تخدموا ان شاء الله. الله يوفق.